رجعوني عليك لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه، اللي شفته قبل ما تشوف. قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع ضايع، يحسبوه ازاي عليا انت عمري. انت عمري اللي ابتدى بنورك صباح، واللي ابتدى بنورك صباح، وانت انت انت عمري. الله عليك يا كارمن، الله عليك يا كارمن. أنا بدي أسرق، أنا بدي أسرق التعبير اللي قالته الست نجوى قبل شوي، إنك أنت جاهزة، بس مش بس جاهزة، وكبيرة ومهمة ومطربة وقدامك مستقبل كبير. بتحسسيني كمطربة، بتحسسيني بالست اللي جواتك، بالآنسة اللي جواتك، بالأنثى اللي جواتك. أنا كرجل بقعد بسمع هيك بحس هيدي الست اللي عم تغني لي، عم بحس الأغنية لإلي موجودة، كل رجال هيك عم بحس، يعني مش بس أنا. يعطيكي ألف عافية، برافو برافو برافو. شكرا راغب. أحلام أو ست نجوى مش مشكلة. أنا بدي أحكي شيء قبل الست أحلام. تسلمي لي. هيدي أول مرة بشوف، مش أول مرة، هلا الليلة بالحلقة من بدايتها شفت إنه أحلام غلبت راغب بشغلة، إنه كان معها حق إنه بهيدا اللون بتغني أحلى بكتير من اللون اللي غنته قبل. صحيح. أنا حقيقة أبغي أقول الكارمن بالنسبة لأحلام، هذا الفن اللي تتكلم عنه أحلام اللي قلتيه الآن هو هذا قمة الفن، قمة الأداء، قمة الإحساس. هذه هي كارمن اللي شفناها في مصر. الحين رجعت. أنا بس بدي أعقب، بدي أعقب. أنا ما كنت عم بحكي عن الأغنية قبل، كنت عم بحكي عن أدائك وعن صوتك. أنا ما إلي رأي بالأغنية، إذا الأغنية صح، بس أنت غنيتي جيد جدا. هذا شكرا لك بهاللون طبعا كثير أنت أحسن. شكرا لك حسن الشافعي. بدنا نعرف طبعا رأيك، بس اللي لفتني كمان إنه وقت كنت عم بتغني كارمن شفنا دمعة بعيونك، شو سر هالدمعة؟ الله يا دموع. لا مش قوي كده يعني، مش دموع، بس يعني كنت متأثر، بس مش دموع. كارمن أنت، أنا عاوز أقول لك على حاجة. أنا بشوف أنت عندك ميزة مش عند أي حد. أنا بقول باللغة الدارجة أنت مزوقة، يعني تعرفي أنت قادرة تغني، بس بتعرفي تختاري إمتى تقولي إيه وفين. ده مش أي حد بيعرف يعمله. ناس كتير بيبقى عندها القوة إن هو يقدر يغني ويغني يغني يغني وكتير كتير كتير كتير. بالعكس أنت لما بتعملي كده ببقى أنا الأغنية كلها عايز أسمع هتقول إيه، هتقول إيه، هتقول إيه. أنت في الأغنية دي بالنسبة لي أسطورة بتغني الأسطورة. أحسنتي. شكرا لك. شكرا حسن، شكرا استاذ راغب، استاذ احلام، استاذ نجوى. هذه كانت ثاني اغنيه لكارمن الليله. ما تنسوا تصوتوا لها، رقمها 1 في البرنامج، والتصويت اكيد في اخر الحلقه.